المهم انا غنضرب الحساب والتقليد على التيلكيل. كنشكرهم على هذا l'article هذا اللي جابوا لينا فيه الحقيقة ديال شحال كيربحوا الفراقشيه. شوف معايا عافاك ال retour sur investissement ديال النعجه. هذه راه ما بقاتش النعجه، هذه راه قالت الانفيديا ما كتعرفي والو. وشوف معايا ال retour sur investissement ديال الخروف. هذا راه ماشي خروف، هذا راه جوجل ما كتبانش قدامه. انا هادشي بان لي مغري الاخوان، وليت كنفكر غنشد هذيك 75 مليون اللي عندي في البورصه، غنبيع كاع الاسهم ديالي وغن investiها كاملة نعجه. donc شدوا معايا الحساب الله يرضي عليكم. قلنا سيدي 75 الف اورو جايبه 80 مليون بال taux de change ديال اليوم، وبهذا الثمن هذا جايبه 1354 نعجه. حنا غنحيدوا واحد اربعة النعجات غنتصدقوا بهم صدقه ورحمة للوالدين باش نيت نسهلوا الحساب، ومن بعد ما غنبيعوا ديك 1354 نعجة بهذا ال bénéfice net هذا جايبه، اسمع معايا، 324 مليون ديال ال bénéfice net، وغتشيط واحد 8100 درهم. هذه نقدر ندير لكم بها شي giveaway ولا شي لعيبة. ندوزو دابا للحولي. الحولي الا درنا حساب 80 مليون جايبه حساب 382 حولي، الا بعناهم كاملين هي، اسمع معايا، bénéfice net ديال 62 مليون، وبحال ديما غتشيط واحد 4340 درهم حتى هي ندوزوها صدقه. والسؤال دابا اللي مطروح هنايا هو وريوني شكون هذا اللي قال بلي المغرب ما فيهش الفلوس.